ابو اليسرى اخوي هذا قرارك مو صحيح، بنتك بعد كلش صغيره. ليش مو صحيح؟ بنتي انا بزوجها واريد اخلص من مسؤوليتها، لان ما اعرف هذا وقتنا من الموبايلات من التواصل الاجتماعي، خلنا ازوجها خلص منها. والله يا اخوي اذا تريد تزوجها وتخلص بس باكر عقبه مسؤوليتها اكبر. لا اخوي لا مو عليها. زين وثاني شيء هذا الخبر منين سمعت انت؟ سمعت من التواصل من الموبايلات من العالم تقول. لا مو صحيح، هذا القرار مو صحيح. انا هسه اتصلت باخونا ابو ملاك كبير راح يجي ويعطي رايه. خلي يجي هلا بيه. السلام عليكم. شلون اخوي؟ عافيتك. السلام عليكم اخوي. شلونك ابو يسرى؟ شلون صحتك؟ اهلا وسهلا. هلا اخوي هلا ملاك. الله بالخير. ابو خير. الله بالخير. ايش بيكم خلصتون؟ تعالوا صايره مشكله، صايره طلابه، فهموني. فهمك؟ اخوي ابو ملاك لا مشكله ولا شيء، بس اخونا ابو اليسرى جايك بموضوع لا بالبال ولا بالخاطر، يريد يزوج بنته الصغيره، وتعرف احنا ما صاير عندنا هذا الشيء. بنت الصغيره. اخوي صدق هذا الحكي؟ عمي هاي صايره دايره، عمي بنتك بعد طفله. ذاك اليوم انا قبل اسبوع جيتكم للبيت لقيتها تلعب لها بلعابه. حكي ايش هذا ابو اليسرى؟ اخوي فهمني، منين جايب هاي الفكره؟ منين جتك هاي الحكايه؟ صدق كذيب؟ اي صحيح هذا الحكي. ثاني شيء انا سمعت من التواصل ومن الفيس عمرك 9 سنوات هو جاي يزوجوها. اخوي ابو اليسرى شلون ماكو مشكله؟ المشكله كلش كبيره. بنيتك بعدها كلش صغيره، وذاك اليوم انا من جيتكم كانت تلعب بالبيت بلعابه. هي مال زواج، انت تقول لي هذا القانون جايبه من التواصل الاجتماعي، هذا عيب الحكي عليك. عم احنا لا بعرافنا ولا بعشايرنا، احنا ولد عشاير. وين صايره واحد يتزوج بنته عمرها 9 سنوات؟ عمي القانون هذا والتعديل اللي صار عليه مو بهذا الطريقه. الناس هاي اللي سامحها انت هاي عندها اغراض شخصيه يجوز تريد توصلها، يجوز عندها فد مشكله ويا طرف معين، ما لك علاقه بحكيهم. بوي البنيه بالقانون هذا الجديد يقولون انه يحق لك تزوجها تحت السن القانوني اذا كانت بها شروط. اما مدركه من الناحيه الفكريه والذهنيه لموضوع الزواج او شنو، او من الناحيه الجسمانيه مستعده انه تتحمل مسؤوليه الاطفال، الحمل، مسؤوليه الزوج والعيال، فهذا الحكي ما يتطبق على بنتك. بنتك بعد صغيرونه، اخذها خلي تعيش طفولتها، اشتري لها العاب، اشتري لها شغلات حلوه، خلي تفرح بطفولتها، وبعدين من يجي وقت زواجها زوجها انت واختار لها الانسان المناسب، بس كون تاخذ رايها بحيث مدركه تختار الصح من الغلط. هاي اخوي هاي مثل ما تبدو يصير، وانا كنت فاهم القانون غلط، ومثل ما هي بنتي بنتكم. بارك الله بك ابو اليسرى، بارك الله بك.